الوغ هنا نورمالمون شنو درنا؟ 360 غرام هادي ديال الزلافه. دونك حنا شنو كنديرو هاد لا فونكسيوناليتي ديال الطار. علاش؟ باش كتحيد لو بوا اكطويل ديال هاد الزلافه. اي دابا شنو غتزيد لنا غير لو بوا ديال داكشي اللي غيتزاد هنا على هاد الانيه. داكوغ. دابا نورمالمون بالنسبه للسكر درنا داك السكر ديال السقيل اللي هو كنسميوه سكر كلاصي. الوغ بالنسبه للسكر هنا خدينا السكر كلاصي. خدينا هذاك العادي، ما خديناش سبيسيال، يعني ما خديناش الرقيق اللي كيكون بهاد لا تيكستور هادي. الوغ شحال حصلنا هنا؟ حصلنا على 197 غرام بالضبط. نورمالمون كاين الناس اللي كيديروا 400 غرام في الوصفه ديال الصابلي. حنايا علاش ما درناش 400 غرام؟ حيت غنزوقوه، ومنين غنزوقوه غيكثر الحلاوه ديالو. يعني كنفضلوا نديروا نص الكميه ديال السكر كلاصي. درنا 198 وكنمشيو حتى ل 200 غرام. دونك هادي كنديروا السكر هنايا. من بعد شنو كنزيدو 500 غرام ديال زبده لابريري. كنأكد لكم بان هاد الزبده ديال لابريري هي احسن زبده اللي يمكن لينا نديرو بها الوصفه ديال الصابلي. ما ديروش زبده سبيسيال، ما ديروش زبده اخرى، ولكن ديروا زبده ديال لابريري. دونك الكميه اللي كناخذو هي 500 غرام. دونك كتكون العلبه على هاد الشكل هذا، ولا كتكون هذيك العلبه الدائريه، ما تحتاج تعبر. حيت هذه 500 غرام معبوره بالبكيه. كنضيفوا هاد الكميه كامله ومن بعد نرجع معاكم. الوغ بالنسبه للعجينه كنعجنوها بايدينا بحال هكا. كنحاولوا غير كنجمعوها، يعني ماشي كنعجنوا، غير كنجمعوا هاد السكر مع الزبده. كيف ما قلت لكم ما كنعجنوش، غير كنجمعوا. هذه طريقه يعني متنوعه. كنديروا بلوتو واحد الطرق عديده من اجل الصابلي. كديروها عاوتاني حتى الا بغيتو ديروا ديك الصابلي بالطريقه اللي كديروا فيها بيضه، ولكن ما كديروش هاد الزبده هادي لا بريري، ما كتجيش مع البيض. دو بريفيرونس ديروا زبده سبيسيال. اما لا بريري مع البيض ما غيطلعش لكم عجين ديال الصابلي. متفاهمين؟ كنبقاو نخلطوا على هاد الطريقه هادي حتى كيتمتزجوا ليا جميع المكونات. ولا عندنا غير دابا غير جوج ديال المكونات. دونك ولا عندنا الخليط ديالنا على هاد الشكل هذا، على هاد الشكل هذا. دابا شنو غنزيدو مسحوق ديال الفاني اون بودر، يعني الحبوب، ماشي الحبوب ولكن بحال قلتو دقيق ولا خليط الفاني. هاد الفاني علاش كنديرو هذا؟ ما كنديروش ديال الساشي باسكو هذا الي بلو كوندونسي الي بلو كونسونطري. دونك هذا مزيان. فوالا كنديرو على هاد القد هذا ديالنا، كنحركو، كتعطي واحد الرائحه رائعه جدا، رائحه الفاني. هذا كيتباع عند بائع الحلويات. دونك الصغير هذا كيدير 5 دراهم والكبير كيدير 20 درهم. شنو كنزيدو عاوتاني؟ كنزيدو واحد قبيصه ديال الملحه. ضروري الملحه في الحلويات. قبيصه هي اللي كدير لنا هذاك التوازن ما بين السكري وشويه ديال الملوحه، كتعطي واحد التوازن رائع. ديما كنخدمو غير بايدينا باش كتشد الحراره ديال اليد. بالنسبه للناس اللي كتسخن لهم ايديهم بحال هنايا
يخدموا بالاطراف ديال الاصابع باش ما يذوبوش الزبده ما بين يديهم. دابا شنو كنديروا دابا الروح ولا كنديروا لاغوم ديال الليمون ديال البرتقال. بغينا نديرو فيه درنا قد هكا، بغينا النسمه كيجي منسم وكيجي رائع، واحد الرائحه دابا جد رائعه. رائع جدا. بغيت نزيد حتى شويه ديال الفاني، حتى هو كيعطي واحد النكهه يعني رائعه، وواحد البدنه زعما لا مثيل لها. هادشي كامل غير باش ما نحصلوش على الصابلي اللي فيه هذاك المذاق العادي، يكون منسم وكتحس به يعني ديال المنزل ديال الدار مخدوم على حقو طريقو. دابا من بعد ما جمعنا هذا الخليط ونسمناه، دابا غندوزو للمرحله ديال اضافه الدقيق. بالنسبه للدقيق راه ما عندناش واحد المقدار معين، كنديروا الدقيق على حساب الخليط، كنبقاو نزيدو بشويه بشويه الدقيق ديالنا على هذا الشكل. كنجمع كيف ما قلت لكم، ما كنعجنوش، غير كنجمعو، ما كنعجنوش، ما كنديروش هكا، ما كنعجنوش، غير كنجمعو وصافي. نعجنو راه ما عندناش هنايا اون بات سكري ديال لي طارت ولا لا، سي عجين ديال لي صابلي. نجمعو جميع الاطراف ديالنا، ومن الاحسن كنقول لكم خدموا بيديكم باش يولي عندكم العبار بين يديكم. كتجي رائعه، وغنشوفوا ان شاء الله اشكال عديده ديال الصابلي، ديال عجين الصابلي، ولا نحاولوا نجربوها باش اللي ارتحيتوا فيها يمكن لكم تطبقوها. ولكن كيف ما قلت لكم هذه ما بين الوصفات الاكثر بنه اللي دقتها في حياتي ديال عجين الصابلي. هي وصفه ديال الشيف سناء، يعني هي ماشي وصفه ديالي، غير حاولت انني نطبقها ونستعملها. ولكن ان شاء الله الاختلاف اللي غيكون هو في التزيين، في لا ديكوراسيون ديال الصابلي ديالنا، واللي غنشوفوها ان شاء الله في الحلقه المقبله. غنبقاو على هذا النحو هذا حتى تجمع لينا العجينه ديالنا. دونك دابا هي العجينه ديالنا وجدات، فوالا كتعطينا كميه كثيره. دونك باش كنعرفوها انها وجدات كنحصلوا على هاد لا تيكستور هادي، شويه دينا بحال هكا، كدوز بسهوله وكتخرج اليد ناشفه. دونك سي سا. دابا شنو غنديرو، غنشدوها نقسموها بهاد الاشكال هادو، فوالا اشكال الحجم هذا، نديرو هاد الحجم حتى هو، وكنديروها في السلوفان وكنخليوها في الفريغو وقت ما بغينا نطيبوها كتكون عندنا ديجا واجد. دونك هذه هي العجينه ديالنا من بعد ما وجدات. دونك انا قسمتها على 6 ديال الاجزاء وصافي. غنخشاها كيف ما قلت لكم قبيله في المجمد صافي. من بعد اون فوا كنبغي نستعملها كنخرجها كنخليها تبرد شويه، عاوتاني ماشي تذوب كامله، ولكن كنخليوها شويه حتى ما كتبقاش بارده، ما كتبقاش مجمده، وديك الساعات كنطيبوها. بالنسبه للطياب ديالها ان شاء الله نشوفها معكم في الحصه المقبله. يلا شكرا.